une séance d'entraînement juste après. كيف القاعدة تعطوا الاسم والميديا que vous représentez ومرحبا بكم سي وليد الكراكي. السلام عليكم. بون على الماتش ديال غدا ان شاء الله بحال اللي قلنا مع الماتش ديال لونغولا سي ان ماتش اللي كنا بغينا نشوفوا دي زيكيب تيب اللي نقدروا نلعبوا ضدهم في لافريك. ولا موريتاني سي ايكيب اللي كتكبر دابا 5 سنين ولا 6 سنين اللي متابعه في لا كوب دافريك كيكونوا ديما في مستوى ديال هاد لا كومبيتيسيون. وكنا بغينا هاد لو ستيل دو ماتش باسكو سي ايكيب اللي كي ديفون تري بيان اللي دازت الدور الثاني في لا كوب دافريك بحال حنا. اي سي اون ايكيب اللي كتكبر وتقدر دير لنا المشاكل غدا باش حتى حنا نكبروا في المستوى ديالنا. دونك سي ان بيل اوبوزيسيون تابعه الماتش ديال لونغولا اللي ما كانش حتى هو ماتش ساهل بالحق. ملي شفنا دي بون شوز دون لا بروغريسيون ديال الفرقه ديالنا ان شاء الله. كيسيون. سلام. ميكرو. مساء الخير وليد. بعد المباراه شنو هما الاستنتاجات اللي الله يخليك الاسم والميديا المدن موند بريس. بعد المباراه ديال انغولا شنو هما الاستنتاجات اللي خديتي من هذه المباراه؟ وزائد انه ديك ليفيكاسيتي اللي كتكون في الهجوم باقي ناقصه المنتخب الوطني رغم اللآلئ كنقول الجواهر اللي كاينه على المنتخب الوطني سورتو بن الصغير ابراهيم. اشنو هو المشكل؟ فين كاين الاشكال؟ واش دوك لي زوتوماتيزم بين هاد اللاعبين مازال ما دازوش مزيان باش اننا نشوفوا ديك ليفيكاسيتي في الهجوم؟ شكرا. بحال اللي قلتي هاد ليفيكاسيتي اللي كانت عندنا في لا كوب دو موند باسكو في لا كوب دو موند ما كانش عندنا اوتون دوكازيون كو مور لا كوب دو موند. بالحق كنا نقدروا نسجلوا براتيكمون بوالو اون او دو اوكازيون كنا نقدروا نماركيو ابري لا كوب دو موند. يمكن فاس ا دي بلوك با بتيت لو مونك دو كونسونطراسيون ديالنا بزاف ديال لي ماتش ما عرفناش كيفاش نقتلوا الماتشات كيفاش نماركيو بلوس كو دو بوت كو سي بوسيبل. عندنا بزاف لي سيتوياسيون طراتنا في لا كوب دافريك قلت لكم سي ان ترافاي اللي خصنا نزيدوا نخدموا عليها. سي ان اكس دو ترافاي اوسي كي نو مانكيت با باسكو اللي مهم اللي ديما كنقولها هي دو سكري لي زوكازيون. هذه اللي صعيبه في الكره تكون عندك لي سيتوياسيون تكون عندك لي زوكازيون et c'est ce qu'on a depuis un certain temps. Maintenant l'efficacité peut-être le choix de certains joueurs sur certains matchs. Après بحال اللي قلتي il y a des nouveaux joueurs aussi اللي خصهم يتعرفوا السيستم في لي كلوب ديالهم وفي المنتخب سيستم اخر. تعرف تلعب مع واحد اللي ما كيلعب معاك العام كامل ماشي سهله. اي سا سي مع الوقت اللي غيجي شفتوا ابراهيم الياس باش يتعلموا يلعبوا مع ايوب ولا مع حكيم ومع لي ميليو دو تيران. خصهم encore des matchs واخا هيدا on va essayer encore d'autres joueurs donc il va falloir du temps. بحال في لاكس ديال الخدمه هو ديما ما كنشوفش في الماتش غير اللي جاي كنشوف لو فيتور اللي تابعنا. وهاد لي جوار خصهم يلعبوا بيناتهم. كان عندنا غير 3 ايام قبل الماتش ديال لونغولا. في 3 ايام سي ديفيسيل بور tous les sélectionneurs. ما كانش شي واحد اللي الى une baguette magique en 3 jours يكذب عليكم لي بغا. شفت باغ اكزومبل الماتش ديال الالمان ناغلسمان ملي جا مع الالمان في الاول جو كرو كلا بيردو شي با كومين ماتش وبدات دابا الفرقه ديالو كتقاد. سي لي زابيتود يفو دي ماتش هادي يفو دي ماتش وخصنا الزهر ما يبليساوش في لي راسومبلومون اللي جايين باش يبقاو يلعبوا بيناتهم وباش يتعلموا. اي ابري بيان سور يا ان ترافاي devant le but اللي كنخدموا عليها و دو كونسونطراسيون. بالحق ديما كنامن ملي اون ا دي جوار دو كاليتي باش في لو فيتور نكونوا بلوز افيكاس ونقدروا هاد لي سيتوياسيون نماركيوهم بلو فاسيلمون ان شاء الله. عبد الرحيم خرز ماتش بريس. مساء الخير لكم جميعا. مسيو وليد طبعا كتامل بالكفاءات والشارع السوسي يتساءل على واحد الكفاءة ألم يحل الوقت باش ندمجوها في الفريق الوطني؟ أقصد مراد باتنا اللي عطى الشيء الكثير مع الفريق ديالو واش من هذه الإمكانية؟ شكرا. بحال اللي كنقول ديما على اي لاعب مراد ولا كان واحد اللي كيعرف مراد اكثر مني يقولها ليه. دربته يمكن 3 سنين في الفوس ديت مع البطوله ديما كنهضر مزيان عليه. بالحق بحال اللي كنقول المنتخب ملي كتشوف ليفيكتيف اللي عندنا ملي كتشوف الدراري اللي كانوا في لو بون في هذا الماتش ملي كتشوف الدراري اللي ما عيطش ملي كتشوف الدراري اللي طالعين سي ديفيسيل تشوف تجرب بزاف د اللعابه وتا لاج ديال اللعابه كيلعب فيها.
On a une équipe d'avenir, on a des jeunes joueurs. Morad, بحال اللي قلت واحد المره كان في مستوى في السعوديه كان كيماركي يمكن tous les week-ends. درتو في لا بري-sélection. دابا aujourd'hui pour le moment ان شاء الله ولا رجع في مستوى ولا يبقى يخدم. Pourquoi pas بالحق على بالحق النهار اليوم ماهوش معنا باش نقول لك واش غيكون لا بروشين فوا. تفضل. Bonsoir, coach. Bonsoir. Alors, Boumez Omar, match presse. Média et non, prénom, s'il Match vous plaît. presse, Boumez Omar. Alors, coach, les performances remarquables du joueur Ney Naoui, excusez-moi, Naïl, Al-Anaoui. Oui. notamment lors de sa participation en Ligue des Champions et compagnie. Mm. Pourriez-vous nous expliquer les critères de sélection et pourquoi ce joueur n'a pas été retenu malgré ses récentes performances de très très haut niveau? Alors, est-ce que je vais être difficile avec lui ou pas? La réalité, c'est qu'il y a beaucoup de gens qui parlent sur certains joueurs, il faut qu'ils viennent, il ne faut pas qu'ils viennent, pourquoi il l'a appelé. La réalité, Dima Kangoulelkom, les meilleurs joueurs, ils m'intéressent. Neil, il fait partie de ces meilleurs joueurs. C'est des joueurs d'avenir, même avec l'équipe olympique. Si vous avez bien vu, il n'a même pas été sélectionné en olympique. Donc, à un moment donné, voilà, Neil, il est dans la réflexion. Il a une priorité avec son club. Il devait faire partie du groupe à la Coupe d'Afrique. On l'a laissé grandir parce que, à sa demande, puisqu'il avait envie de jouer, de gagner sa place. On l'a laissé. Là, pour le rassemblement de mars, il a encore voulu du temps. Mais à un moment donné, comme je l'ai dit, comme tous les joueurs, à un moment donné, il va falloir se décider et venir. Aujourd'hui, le problème, il ne vient pas de nous, il vient du joueur. Donc si vous avez des questions à lui poser, il faut lui poser à lui. Mais voilà, c'est un joueur qui bien sûr, qui nous intéresse, qu'on a envie qu'il nous rejoigne. Et à un moment donné, il faudra prendre des décisions. S'il ne la prend pas, c'est moi qui la prendrai à sa place. Mais à un moment donné, il faudra qu'il vienne ou qu'il ne vienne pas. Mais on ne va pas attendre longtemps. Voilà. Bonsoir Walid, Aziz Qablaoui, Radio Mars. لا كيستيون ديالي هي ان في الماتش ديال انغولا شفنا بزاف ديال اللاعبين اول مره تيلعبوا بيناتهم، نايف مع ابقار، ابراهيم، الياس. دونك واش هاد الماتش ديال موريتانيا وليد غادي يعطي الفرصه باش يشوفهم مره اخرى لان اخر ماتش قبل الماتش اوفيسيال، ولا ممكن نشوفوا دي شونجمون نعطيو فرصه للعابه واحد اخرين يلعبوا حتى هما مع المنتخب الوطني؟ كتدخل في الفكره ديالي دابا ثلثيام ثلثيام مور ماتش وتا قبل لو راسمبلمون كان عندي فكره في هاد لي دو ماتش اميكو بحال اللي قلتي كاين دو شوا اما نبقاو في هاد ليفيكتيف باش يبقاو يلعبوا بيناتهم بحال اللي قلت علاش ما عندناش بزاف الوقت، ولا نشوف شي واحدين اخرين. بان لي لا ديسيزيون غتشد يمكن غدا بالحق شو بارتي بلوس بور برون لوبسيون نشوف انكور شي واحدين نحط لهم شويه حتى هما de l'opportunité de temps de jeu parce que Fhali Goultif, Charleston, il faudra mettre une équipe type en place parce que le résultat il sera plus important, même si le résultat est Mouhim Radda, parce que Dima kan Bruno Rbho, mais on a moins de risques Radda, de voir des joueurs et de leur donner leur chance. Et après, Ken Chitokit, Fhali Kangoul, en tant que sélectionneur, c'est toujours difficile. Mais Sahla Lili, Njarreb, parce que Dima kan a des opportunités. نشوفوا اللعابه بحال كنا كنفكروا في لا كوب دافريك اللي جايه مور لا كوب دو موند. دابا عندنا ان بو بلوس de temps de la concentration باش يشوفوا des joueurs نحطوا لهم فرصه. Donc est-ce que ce sera le cas d'un autre défenseur central, ce sera au milieu, ce sera devant, vous verrez demain. Mais inchallah il faut ولا ما استفدتش مع le match amical باش نشوف شي واحدين, ce sera une erreur parce qu'après au mois de juin ما غاديش يكون عندي le choix. Bonsoir Walid, Saïd Hamda, TFT. Salam. Quels ont été vos mots pour convaincre Brahim et Elias, parce que c'était pas forcément gagné, mais vous avez su leur montrer un projet convaincant. Donc qu'est-ce que vous leur avez dit? Et pour rebondir sur ce que vous aviez dit sur l'aspect offensif, on a un problème de numéro 9. Quelle est la solution à ce problème? Premièrement, pour les convaincre, ça a été un travail depuis ma prise de fonction avec le président de la fédération qui m'a beaucoup aidé et accompagné dans ce défi, parce que c'était un défi, parce que Ness, peut-être qu'ils ne se rendent pas compte, mais que ce soit Brahim ou bien même Ilyes, parce que Ilyes, bzef Ness, mais c'est un joueur qui en France est parmi les meilleurs futurs cracks de France. Donc Béchir Tal Maghreb, Fadlage, c'est un travail depuis Amounos, mais je voudrais remercier déjà premièrement ceux qui l'accompagnent, sa famille aussi, sa mère, parce que voilà,
elle aussi, elle a fait partie aussi de son choix. Et voilà, quand vous avez des gens qui aiment notre pays comme ses parents et comme sa famille, il faut leur dire merci. Et j'en profite pour leur dire merci. Parce que واحد لاعب بحال إلياس وبحال إبراهيم باش يجوا المغرب, on ne va pas dire que c'est difficile, mais il fallait les convaincre. Et les convaincre, bah, c'était simple. On leur a proposé le projet de واحد البلاد اللي عنده l'ambition et la Coupe du Monde. Elle nous a aidés aussi parce que voilà, حطت القيمة الفرقة ديالنا, حطت القيمة الحلم ديال شي لاعبين اللي كانوا كيقولوا لا بغيت نلعب كأس العالم ولا نبغي نديها, يمكن احسن لي نلعب مع فرقة ديال أوروبا. بحال اليوم يبغي ولا ما يبغيوش شي ناس, هاد كوب دي موند عاونت. واخا كيقولوا بلا ما نرجعوا بحال غنرجعوا ديما, يبغي ولا ما يبغيوش. اللي ما باغينش يخلوا عندهم بحال درنا دومي فينال كوب دي موند, هادي عاونتنا باش لي بيناسيونو يجيو اللاعبين كبارين دابا يختاروا المغرب قبل ما يختاروا فرقه اخرى. Et le projet c'était d'avoir une coupe d'Afrique à domicile qui est intéressante pour chaque joueur. Inch'Allah, une future qualification à la Coupe du Monde. علاش بغينا نتكاليفيو في 2026 من بعد لا كوب دي موند ا دوميسيل, وهذه كتعطيك اون بروجيكسيون في 4 5 ans اللي كتعاون باش الدراري يقولوا انا بغيت نلعب مع المغرب ونعاون بلادي باش يدي شي حاجه. Mais après, il y a aussi la famille, les familles des joueurs qui يعاونوا تا هما, parce qu'à un moment donné ما عندك لا فيبر على بلادك ولا لا, وهما الحمد لله عندهم شي والدين ديالهم اللي كيبغوا البلاد وعاونونا باش يكونوا معنا. Maintenant, il faut les accompagner, خصنا نعاونوهم باش يلعبوا في les meilleures conditions. Mais je suis très content parce que c'est des joueurs qui depuis 1 an et demi كنت باغيهم à 2000%. Donc voilà, راني فرحان اليوم. تفضل. J'ai oublié une autre question. Ouais, sur le numéro 9, oui, après c'est difficile بالنسبه لي نهضر على النيميرو 9 parce que كتعرفوا الحب اللي عندي على يوسف ولا على ايوب. Pour moi, c'est des attaquants qui marquent في les clubs ديالهم. Donc la solution إما تقدروا تلوحوا على ليلي كيفاش انت كمدرب ملي كيجيو معاك ما كيماركيوش, يمكن المشكل كيجي من عندي, يمكن الثقه ديالهم في الكلوب ملي كيلبسوا التوني ديال المنتخب ماشي ثقيله, بالعكس صعيبه. عرفتوا هذا اللي تولد في المغرب وعاش في المغرب وكيعرف شنو هي القيمه ديال المنتخب, ديما عنده ديك الضغط كثر ليلو. دونك انا اللي خصني يمكن نعاونهم في لو ديسكور ديالي قبل الماتش ديما, وحتى على الثقه بحال اللي درنا مع يوسف قبل لا كوب دي موند, يمكن اكثر من الثقه. اي بوتيت بوركوا با ايسيي دوت جوار اوسي, بوتيت كو لا كونكورونس غتعاون في هادشي باش تا هما ملي غنحطي لهم اوسي لو رول يكونوا بوتيت بلو كونسونطري. مي بحال اللي كنقول سي كان دي زاتاكون دو هو نيفو, ولا حيدتو امبابي الون من بعد ملي كتشوفوا لي زوت بيي ولا ليفاندوفسكي ولا هاري كين, من بعد لي زوت زاتاكون سي l'Italie, je sais même pas c'est qui l'attaquant ديال l'Italie اليوم. non mais باش ما نكريتيكيش, maintenant on a des attaquants bien sûr ils loupent. خصنا حنا نهضر على الجمهور, خصهم يعاونوهم باسكو كتعرفوا الضغط ديال لي ريزو سوسيو ديال لي ميديا ملي كتهضر على هادشي كتحط لهم كثر الضغط. بالعكس حط لهم شويه الحب, يمكن هذا الحب هو اللي غيحل المشكل. حكا ملي عندنا aussi des très bons joueurs اللي غيحطوا لهم peut-être plus de situations, ou peut-être avec le temps le travail اللي كنديرو avec les nouveaux joueurs ان شاء الله غنعاونوا باش هذا النيميرو 9 اللي غيلعب يقدر يماركي ويعاوننا ان شاء الله. تفضل. سلام. سلام سي وليد, محمد حليلو الوطن بريس. سي وليد, يعني واش ما كتشوفش في الماتش ديال انغولا من غيرتي من التكتيك ديال 4-1-4-1؟ يعني كنشوفوا اللاعبين يعني شفناهم مرتاحين, عطاو داكشي اللي عندهم كيف ما كنشوفوا. واش ما نقدروش نشوفوا نفس التكتيك في المباراه ديال غدا ان شاء الله؟ ودابا ولا بدلت غتقتلوني. دونك لا بحال اللي كنقول في لا تاكتيك اللي مهم هي لانيماسيون, ديما كنقولها بيان سور 4-2-3-1. بالحق ملي كتشوفوا ابراهيم كيهود وعندنا سفيان كيتبدل شويه اللور وعز الدين كيطلع شويه حتى هو كيبقى 4-2-3-1, ولا ملي كيهود سفيان 4-3-3. سي ديما كنقولها لانيماسيون. من بعد الصراحه ملي عندك اللاعبين المستوى ديال ابراهيم ولا ديال بن سيغير ولا حكيم بحال الماتش اللي دار, لانيماسيون كتبان سهله. في 3 ايام خدمنا بالحق, ما خدمناش كلشي اللي شفنا في هذا الماتش. مره اللاعبين كيعاونوك, مي بيان سور غنبقاو في هذا السيستيم باش جوستومون يولفوا الدراري باسكو ما عندناش بزاف الوقت. مي جو بونس سي ان سيستيم اللي خصني انا نلعب لي ميور جوار في لي ميور بوزيسيون ديالهم, وبان لي مع هاد اللاعبين اللي جاو on peut prendre le risque de jouer avec ce système.
بونسوار كوتش حسام Bonsoir. جوزي راديو اس ان ار تي. في لي ماتش اميكول اللي لعبات ليكيب ناسيونال شفنا دي شونجمون تقريبا في كاع لي بوست سوف لو غارديان بوت. منير كنعرفوه مي كاين حتى بنبيد، واش ما كتفكرش دير شويه د لا كونكورونس لياسين؟ Pour moi, Yacine, c'est le numéro 1. وديما في الخدمه ديالي pour moi les gardiens c'est important يلعبوا ويكونوا عندهم ثقه ديال المدرب وديال الفرقه. ما عنديش باش نجرب، كنعرف منير ومنير كنعرف ملي غنحتاجو، ولا بن عبيد باسكو كنعرفو انا اللي حطيت له الفرصه في بطوله كان عنده 18 سنه، كنعرف لي كاليتي ديالو هو غادي مزيان مع لي فا. ونهار اللي ياسين ما غاديش يقدر يلعب باسكو فيزيكمون ولا باسكو سافا اتر ان شوا، واحد اخر غيدخل غنامن اللي غيدير الماتش ديالو. اللي كنقول انا سي با باسكو va faire un match amical que tu vas avoir plus de certitude ولا لا. نهار اللي غيخصو يدخل لو نيميرو 2 ولا نيميرو 3 خصو يدخل، بحال اللي دخل بونو واحد نهار ولا بحال اللي دخل منير واحد نهار. سي لا لوا دو لا سيليكسيون، ني با دون ان كلوب. ماتنون سي فري كنت نقدر نعطي الفرصه لواحد غارديان اخر بحال كيعجبني الجول ديما مع الدفاع. Quand on fait beaucoup de changements, ملي كتحيد حتى الغارديان ولا بدلتي encore un défenseur